برشا كلمات يقولوا انه السائح التونسي ما عندوش نفس الحظوظ، ومو صحيح. وحكاية خاطر لازم نشوفوا انه السائح الاجنبي راه ما يجيش وحده، يجي via circuit organisé، يجي via tour opérateur. هو مالو كان يسمع tour opérateur عبد ما يفهمش peut-être حاجة تكنيك او agent voyage. وال agent voyage هذاك راهو يجي وياخذ بيوتو في الاوتيل قبل ب6 اشهر وقبل بعام ويخلصها من قبل. هذاك علاش عنده الاسوام خير. برشا تسويلات ساعات يقول لك التونسي علاش نمشي الاوتيل ما نجمش ندخل ولا ما نلقاش، مش على خاطر الاوتيل ما يحبش التونسي، هو التونسي هو التونسي. احنا حتى الاخر يساعدنا في التونسي خير، حتى ال personnel اللي يخدم في الاوتيل يساعد ويتعامل مع التونسي خير، خاطر التونسي حنين يعطي اكثر من وهذا. معناتها ما لازمناش نعاودوا نحطوا ديما عندنا المشكلة نتاع التونسي ما تقبلش. مو صحيح. معناها كل فندق ولا كل مؤسسة فندقيه لازم تعمل جهدها باش تقدم احسن خدمات. معناتها احنا تو نسمع نقولوا فما خدمات 5 و4 نجوم و3 نجوم، ما عمره ما كانت خدمات مربوطة بالنجوم. الخدمات لازم تكون معناتها كيفية جيده، que ce soit 5 ولا 4 و3، mais انت tout dépend. الخدمات لازم تكون على حسب ال catégorie نتاع l'hôtel، لازم تكون محترمه. التونسي ينجم حتى راهو ي bénéficie d'un tarif TO، ينجم يوصل. و de toutes les manières راهو البيع والشراء احنا محلول في تونس، les prix sont libres. احنا كجامعه ما نجم كان نحثوا ولا نوصيو الاوتيلات اللي هما كنا حكينا معاهم والناس الكل. معناتها اليوم ثم une volonté pour donner des prix الناس الكل. Alors 30%، ça c'est un minimum، 30% ما ينجم يمشي اكثر لو السائح، كما قلت لك، لو احنا نخبروا روحنا لو التونسي باش يخرج في اخر اوت يجي réserver توا بيتو في اوتيل ويخلصها، باش ياخذ احسن اسواق. حتى ينجم يفوت 30%. ولو زاد نجم نتنظموا في تونس انه التونسي يولي كي يخرج باش يمشي الاوتيل يمشي عن طريق وكالة الاسفار، يتنظم كما الاجنبي، خاطر وكالة الاسفار هي.